R1 fois R2 على R1 plus R2. غادي نبداو la démonstration منين؟ من loi des nœuds. هي هذه قانون العقد. اش كتقول لينا؟ هي I كتساوي I واحد زائد I جوج، ياك؟ بحيث I واحد اش كيساوي؟ هاد I واحد اش كيساوي؟ هاد التيار I واحد راه هو ال tension aux bornes ديال هاد la résistance R1، tension اللي هو I واحد على R واحد. ها حنا عوضنا هنا، هي I واحد على R واحد زائد كذلك I جوج. شنو هي هاد المقاومة I جوج؟ هاد التيار اللي كيمر في المقاومة I جوج اشنا هي؟ هي التوتر بين هاد المقاومة هاي اللي هو I جوج على R جوج. ها حنا عوضنا هناها، اش كيساوي؟ كيساوي هاد I. هاد I ها هو اش كيساوي؟ بحال غنعتبروا دابا بحال عندنا هذه مقاومة مكافئه، ها هي غنجيو غنحطوها هنايا، هذه هي R équivalent. بحال هاد ال circuit غنردو على هاد الشكل وغنشوفوا هاد R équivalent شحال كتساوي. هاد R équivalent، هاد التيار ها هو اذا شحال ولا كيساوي؟ هو دائما هاد التوتر على المقاومه هي هذه، هي U على R équivalent. دابا اش غنديرو؟ دابا غنوحدوا المقام هنايا. ها هي هادي اش درنا؟ وحدنا المقام هنا. ملي وحدنا المقام هنايا عطاتنا على هاد الشكل. اذا غنختزلو هنا U وغنختزلو هنا U، واش غتعطيني؟ غتعطيني واحد على R équivalent كتساوي شنو؟ كتساوي واحد على R1 زائد واحد على R2، ولا كتساوي R1 plus R2 على R1 sur R2. دابا غنقلب كلشي. ملي غنقلب R équi غتولي هي R équivalent اش كتساوي؟ هي R1 في R2 على R1 plus R2 اللي هي هذه. اذا دائما عندك جوج مقاومات على التوازي، راه R équivalent شنو هي؟ هي الجداء بيناتهم على الجمع بيناتهم. Remarque, la résistance équivalente est toujours plus petit que la plus petite des deux. قال لك دابا الا كانوا عندك جوج، قال لك شنو؟ La résistance équivalente est toujours plus petit que la plus petite des deux. قال لك عندك جوج ديال المقاومات هنا، R واحد و R جوج. قال لك هاد المقاومة ال équivalente، يعني المقاومة المكافئه ديال هاد الجوجات، راه كتكون صغر من الصغيرة فيهم. يعني الا كانت R واحد صغر من R جوج، راه هاد R équivalent غتكون صغار من R واحد، ولا كانت R جوج هي اللي صغر من R واحد، غتكون عندك هاد المقاومة المكافئة غتكون صغار من R جوج اللي هي الصغيرة فيهم. المهم ندوزو دابا ال pont diviseur de tension. هذا مهم بزاف، هذا كيتستعمل بزاف في l'analyse des circuits électriques. اش قال لك السي؟ عندنا deux dipôles en série aux bornes lesquels on connaît la tension I est parcouru par le même courant I. عندك دابا واحد، عندك هنا واحد ال circuit électrique، ها هو، ها عندك جوج ديال المقاومات en série، ها هما. ها دابا السؤال اللي كيطرح عليك شنو هو؟ كيكون عاطيك ال circuit بحال هكا، كيقول لك عطيني شنو هي la tension aux bornes ديال R1، بلا ما تحتاج تعرف ال courant هاد القيمة ديالو، بلا ما تعرفها. هذا هو اللي كيميز هاد diviseur de tension، يعني يمكن لك تحسب التوترات بلا ما تحتاج للقيمة ديال التيار الكهربائي. وغنديرو ال démonstration ديالها حتى هي بكل بساطه. U اش كتساوي؟ هذا اش كتساوي؟ ال loi de maille. اش كيقول لك ال loi de maille؟ هذه دابا ما هذه ما شرحتهاش لكم. la maille بحال هاد ال circuit ها هو، هذه كتسمى la maille. maille هذه ها هي، هذه كتسمى la maille. ال loi de maille اش كيقول لك؟ كيقول لك مجموع التوترات في هاد ال circuit كيساوي صفر، يعني U زائد U1 زائد U2 est égal zéro. واش كندير؟ وكنختار واحد le sens، كنختار واحد le sens positif. مثلا الا اختاريت انا بلاتي، هنا قلت لكم واحد الخطا، ماشي U est égal U plus U1 plus U2 est égal 0، لا ماشي هاد. كنختار هنا واحد le sens positif. الا كان هاد التوتر غادي مع داك le sens اللي اختاريت انا، راه غتكون عنده plus، ولا كان معاكس ليه راه غتكون moins. في هاد الحالة غنختار انا هاد le sens هو هذا، ها هو هاد le sens، بحال في عقارب الساعه، ياك؟ هي هادي. بل غنختار انا في العقارب الساعه، في الاتجاه ديال المنحى ديال عقارب الساعه. هذا غادي U غادي معاها، ولكن U 1 معاكس ليها و U 2 حتى هو معاكس ليها. اذا اش غتولي عندي؟ U moins U 2 moins U 1 est égal 0. غادي ندوز هاد moins U 2، هاد U 1 و U 2 للجهه الاخرى، ياك؟ اش غتعطيني؟ غادي تعطيني هي U est égal U 1 plus U 2، وغنعوض U 1 بديالها، شنو هي؟ اللي هي R 1 fois I، و U 2 بديالها اللي هي R 2 fois I. اذا غتولي عندي على هذا الشكل U est égal، غنعمل ب I، غتعطيني هي U عامل لي R 1 plus R 2 fois I. واش كنعرف انا دابا؟ كنعرف السي بلا. اول حاجه، السؤال كيطرح عليا، الا قال لي بغيت tension aux bornes ديال هاد la résistance R 1، كنمشي ناخذ U 1، هي اللي هي هادي، U 1 كتساوي هي R 1 fois I. ها هي U 1 تساوي R 1 fois I، وغنشد هاد القيمه ديال I، ها هي، ها غادي نعوضها بديالها. باش غنعوضها؟ غنعوضها ب U 1 على R 1. فاش غنعوضها ب U 1 على R 1، صافي ولات عندي دابا U 1، جبدتها، هي هادي، ها هي. غتولي عندي U 1 اش كتساوي؟ هي R 1 على R 1 plus R 2 fois I. لاحظتوا معايا هنا éliminينا هذا كاع ال courant اللي كاين، ما احتاجيناهش كاع. وكذلك بالنسبه الى قالنا نحسبوا U 2، راه نفس الشيء، غادي نجيو غتعطينا نفس هاد العلاقه، ها هي، وغنجيو نقولوا U 2 est égal R 2 fois I، وغنعوضوا I باش؟ ب U 2 على R 2، وغنجبدو U 2، غتعطينا شنو؟ غتعطينا U 2 est égal شنو؟ U fois R 2 على R 1 plus R 2. صافي، هذا هو ال diviseur de tension، هذه la démonstration ديالو. ولاحظ ما هنا la diviseur de tension كنستعملوه ملي كتكون عندي maille وحده، يعني ال courant اللي مار في هاد المقاومه R 1 هو ال courant اللي مار في المقاومه R 2. لاحظ معايا، هذه راه هذه مهمه، هاد الملاحظه اللي قلت دابا راها مهمه بزاف. la diviseur de tension امتى كنستعملوه؟ ملي كيكون عندي التيار الكهربائي اللي مار في المقاومه R 1 هو نفسه التيار الكهربائي اللي مار في المقاومه، هو نفسه التيار اللي مار في المقاومه R 2. لاحظ معايا ها l'exemple غنعطيك. راه مثلا تقدر تكون عندي هنايا شي سليك بحال هكا، ها بحال هكا، ها هنا، ها يعني تقدر تكون شي مقاومه parallèle مع مثلا تكون شي مقاومه R 3 parallèle مع R 2، يعني بحال هكا بحال هكا، ها هي كترسم فيها دابا بحال هكا. ما غاديش تقول لي هنا ال diviseur tension هو هادشي اللي كنا كنقولوا، لا. لاش؟ لحقاش هاد ال courant اللي غيولي عندنا اللي دايز في ال R 2 راه ماشي هو ال courant اللي دايز في ال R 1. راه ال courant الكبير هو هذا اللي عند R 1، هو I، فاش وصل تقسم على R 2 وعلى R 3. اذا راه ولات عندي هنا I 2 ولات عندي هنا I 3. يعني اش خاصك دير؟ خاصك هاد المقاومات بجوج تكتب l'équivalence ديالهم، هي R 2 في R 3 على R 2 زائد R 3، وتحط ديك المقاومه هنا، عاد طبق ال pont diviseur de tension. المهم كنتمنى دي تكونوا فهمتوها. دابا ال pont diviseur de courant، كما قلنا هذاك diviseur de tension مقسم الجهد، هذا دابا مقسم التيار الكهربائي، diviseur de courant. حتى هو la démonstration ديالو حتى هي ساهله. هو هذا ها diviseur، ملي كنقول لك ال diviseur de courant يعني داك ال courant تقسم، ها هي هذه، جاي I جاي هو يتقسم ال I 1 وتقسم ال I 2. السؤال اشنو هو اللي كيطرح لك؟ كيقول لك مثلا حسب لي ال courant، اشنو هو I 2، courant I 2، بدون ما تحتاج حتى التوترات، ما تستعمل حتى معطى، ما يعطيك حتى معطى ديال التوترات باش تحسب لي I 2، خاصك على المقاومات والتيار الكهربائي. اذا la démonstration ديال هذا الشكل، هاد التوتر ها هو ها U، راه هو النيت هاد التوتر U 1 راه هو النيت توتر U 2، راه نفس الشيء. هاد U est égal U 1 est égal U 2. وعندنا هنا قانون، بحال اش تنقول لك؟ بحال تنقول لك الا جبتي شي فولت متر بحال هكا ها وحسبتي، حطيتي ال plus هنا وال moins هنا. دوك جوج سلوكه ديال الفولتمتر اش غتقيس؟ غتقيس نفس التوتر، غتقيس التوتر. وملي غتجيب عاوتاني دوك جوج سلوكه ديال الفولتمتر، غتحط واحد هنا والاخر هنايا، راه غتقيس نفس القيمة ديال هذه اللي قستي هنا. وكذلك ملي غتجي تحط السلك الاول هنايا والسلك الثاني هنايا، غتقيس نفس القيمة، هي هذه هي علاش كتعني U est égal R1 fois I1 est égal R2 fois I2. دابا كتجي كتشوف انت دابا السؤال اشنو اللي مطروح لك انت، اشنا هو؟ واش تحسب le courant I1 ولا كتحسب ال courant I2؟ مثلا غنجيو حنا نشوفو، مثلا قالنا نحسب ال courant I2، فين وصلنا؟ وصلنا بالله U كتساوي هي R2 fois I2. غنمشي لهذه R2 fois I2، غادي نعوض U اولا بالقيمة ديالها اللي هي كتساوي R équivalent fois I، اللي هي R équivalent fois I. واش غندير I2؟ donc I2 اش كتساوي؟ كتساوي هي R équivalent fois I على R2. وعارف بان بلا R équivalent واش كتساوي فاش كيكونوا عندي جوج مقاومات en parallèle، هي R1 fois R2 على R1 plus R2. غادي تمشي ليا واحد R2 مع R2 وتعطيني هاد العلاقة هي. اذا ها حنا صلنا دابا I2 ال courant بلا.